السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم النهاردة وفيديو جديد والآيس كاب بطريقة جميلة جدا وغرزة جديدة. إن شاء الله تعجبكم. واللي ما اشتركش معانا إن شاء الله يفعل الجرس يشترك معانا ويشترك معانا. والمشتركين بتوعنا إن شاء الله يعجبكم الفيديو وتسيبوا لنا تعليق جميل أعرف منه إن انتوا عجبكم أو لأ. تابعوا معايا إن شاء الله وتستمتعوا. بسم الله ونبدأ. هنبدأ ب10 غرز. دي عقدة البداية. ده خيط صوف. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. تمام. أنا باجي هنا أول واحدة ما بشتغلش فيها وأدخل في تاني واحدة وأعمل، أخد معايا الغرزة معايا الخيط وأعمل عمود، نص عمود، واخد تاني واخد الغرزة اللي وراها واعمل نص عمود، اعمل نص عمود بالشكل ده. تمام. اخد الخيط وادخل الغرزة اللي وراها واعمل نص عمود، واخد الخيط كده واعمل نص عمود في 10 كلهم. بقوا 9 عشان انا سبت اول سلسلة سبتها بعد الابرة على طول، بسيبها اول واحدة وبعدين بعمل كل الغرز نص عمود بالشكل ده اهي، بقوا 9. تمام. اهو بالشكل ده بطلع سلسلة واحدة بس وبلف الشغل وباجي على العمود طرف الغرزة اللي ورا برضو واروح واخد الخيط معايا وادخل كده واعمل نص عمود. تمام. الغرزة اللي وراها باخد الخيط معايا وادخل في الغرزة الخلفية كده، طرف الغرزة الخلفية واعمل نص عمود، باخد الخيط واروح الغرزة الخلفية اهي بالراحة واحدة واحدة واخد نص عمود بالشكل ده. بشتغل اهو. انا عايزة اوصل للاخر عشان اوريكم هعمل ايه كده اهي. نص عمود، اخد الغرزة واخد كلهم مع بعض، ما بشتغلهمش، باخدهم كلهم اهي. انا كده اهو باجي على اهي الاخرانية اهي، مش دي، لا دي اهي ورا اهي، مش مبقاش واضحة قوي، فعشان كده لازم اخد بالي واعمل كده. وادي اخر غرزة اعمل غرزة والف غرزة سلسلة والف في الشغل، واجي اجيب الخيط بالشكل ده وادخل فيه اهي اول واحدة تقابلني واعمل نص عمود بالشكل ده. تمام. انا بشتغل بخيط اس او سي، هو ناعم قوي وفتته ارخص شويه من اليزا وهيمالايا وكده، وفتلته لو انتوا لاحظتوا فيها وبره شويه بس صوف وناعمه كده. انا بشتغل على طول على قد لفه الراس، يعني انا على قد حجم الراس اللي انا عايزاه بشتغل الاستك ده بتاع الراس. تمام. اللي هي بتلف حوالين الراس بطلع تاني وبعمل بالطول، بعمل المسافة اللي انا عايزاها عشان تلف حوالين الراس، وبعدين هكمل كده. وعملت الغرزة بتاعتي بتاعت كل مرة اللي بطلع بيها الصف اللي وراه. باجي ادخل عشان اقفل الايس كاب الاستك بتاعه، بدخل في الغرزة اللي جنبيها دي واجيب الناحية التانية وادخل في الغرزة اللي قصادها واجيب الخيط اطلع بيه كده واطلع بيه الناحية التانية واطلع بيه كمان من الغرزة الاولانية. بعمل منزلقة، ادخل في الغرزة التانية في الناحيتين كده
واعمل منزلقة. تمام. انا طبعا بتأكد كل مرة بطلع ان العدد 9 زي ما هو. كل مرة تأكدي ان العدد اللي بتشتغلي بيه 9 غرز عشان ما يوربش معاكي الشغل. اهو. تمام. باخد غرزة وبطلع كده، بعمل غرزة تاني. تمام. واجي اخد الخيط وادخل في الجزء ده واعمل برضو نص عمود. تمام. واجي في الجزء اللي وراه، الفراغ اللي وراه ده، واعمل نص عمود. نفس الحكاية انا بمشي كده على طول في الفراغات، كل بين الجزء ده وده بعمل 2. تمام. بدخل كده اهو اهي واعمل نص عمود، قصدي نص عمود، واجي تاني وادخل هنا واعمل نص عمود. تمام. بعمل 2 كل بين غرزة والتانية، اللي هي ده وده العمود ده نص العمود ونص عمود، بعمل في النص ايه 2. تمام. نص عمود هنا ونص عمود في جنبه، وهكذا. كده انا وصلت للاخر وعملت كل النص عمود. باجي في السلسلة بالشكل ده دي، وبعمل منزلقة بالشكل ده تاني عشان انا الكاميرا. كده بدخل هنا واعمل منزلقة كده، بطلع 1 2، وباجي الغرزة بتاعتنا هنشتغل عليها. باجي اعمل في الغرزة دي، باخد الخيط كده واطلع. تمام. واجي اعمل 1 2، واجي في 3 هنا واخد الخيط بالشكل ده. تمام. وارجع اعمل اطلع منهم كلهم كده منزلقة، واعمل غرزة سلسلة. اجي هنا في غرزتين انا سايباهم، اجي من ورا واشتغلهم عمود بلف عادي. والتاني كمان نفس الحكاية، الغرزة التانية اهي. تمام. اروح مكان ما خدت الغرزة هي السلسلة التالتة، ادخل واخد الخيط معايا كده، واجي اعد 1 2 3، واخد الخيط واجي اطلع بيهم من بعض منهم كده كلهم، واعمل غرزة سلسلة. اجي في 2 من ورا، اجي اشتغلهم اهي، واعمل عمود بلفة عادي. والتاني نفس الحكاية عمود بلفة تاني. مطرح ما خدت الغرزة اهي ادخل فيها تاني، واقعد 1 2، وادخل في التالتة اطلع من الخيط كله، اخد سلسلة، واجي اعمل في الغرزتين دول اللي سبتهم، بعمل عمود بلفة، واخد 1 تاني واعمل عمود بلفة تاني، وهكذا اهي بمشي لغاية اخر السطر. انا وصلت هنا للاخر اهي، وببدأ اعمل الدور التاني. بدخل في الغرزة دي واعمل منزلقة بتاعت العمود، واعمل 1 2. تمام. واجي على الاولانية هنا اهي، باخد واعمل اخد بالشكل ده الخيط، وبعدين اجي على التانية اللي هنا واروح داخلة فيها بالشكل ده، واجي اعمل ايه
اطلع منهم بالشكل ده كلهم، ماشي، واعمل غرزة واجي من ورا. انا سايبه 2 اهي، اخد الاولاني الغرزة الاولانية اعمل فيها عمود، وادي التانية اعمل فيها عمود. اجي الدور المرة التانية اعمل تاني، ادي ادخل في الغرزة دي اهي، في دي، واخد الخيط معايا واسيب الغرزتين دول واجي في دي واعمل بالشكل ده اهي كده، وادخل من ورا واشتغل عمود بلف، والغرزة التانية اشتغلها، بدخل في الغرزة التانية اهي واعمل عمود تاني، واجي اعمل مرة تالتة اهي واخدها كده معايا، واجي اسيب دول واجي في دي واعمل واطلع بالخيط بالشكل ده عشان اعمل الغرزة بتاعتي. اجي من ورا واشتغل الغرزتين العمود بلفة اللي انا سايباهم بالشكل ده. ادي شكل الغرزة اللي هيبقى انا بعملها واطلع بيها لمستوى قرب اللفة الاولانية بتاعة الراسة اللي هي لغاية لما ما هبدأ اقفل بقى وخلاص. لازم الف الدايرة حوالين الراس عشان تبقى مظبوطة، واجي هقول لكم ان شاء الله هنعمل ايه. انا كده وصلت المسافة اللي انا عايزاها، بحيث بتبقى موجودة بالظبط على اخر مسافة بالنسبة للراس اللي انا هبدأ بعد كده اضيق. يعني بعد كده في المرحلة الجاية انا هبدأ اضيق المسافة والغرزة علشان تبقى مناسبة للراس وتقفل من فوق ويبقى في تناقص. تمام، انا هبدأ اعمل كده، اطلع 2 1 2، وهبدأ ادخل زي ما انا اتعلمت على غرزة ما فيهاش مشكلة. هبدأ ادخل كده الناحية التانية كمان واجيبهم مع بعض. تمام كده، هاجي بقى للغرزتين اللي ورا، هم دول هيبقوا اللعب فيهم عشان ابقى اعملها الغرزتين هعملهم غرزة واحدة. هدخل كده ومش هنهي الغرزة، مش هنهيها، لا هدخل في التانية واعمل واعمل اول خطوة، وبعد كده اعمل التلاتة مع بعض بالشكل ده. تمام، هبدأ اعمل التانية كده وادخل اعمل كده اهي، ونيجي مع بعض الغرزة اهي، ونيجي من ورا. انا هشتغل كده مش هكمل العمود بلفة بالشكل ده، واخده مع بعضه واجي اعمل الغرزة اللي وراها من غير ما من غير ما تتعبي نفسك. هتلاقي نفسك الغرزة بتنقص وبتضيق من فوق. دي اول خطوة. تمام، الخيط عادي يعمل كده برضه عادي. هكمل انا بقى البقية الصفوف عشان الفيديو بيطول عليه. الدور اللي عليه الدور عملت اللي عليه المرة السطر اللي وراه بعد ما نقصت وعملت الغرزتين اللي من ورا غرزة واحدة، هطلع 2 غرزة 2 سلسلة، وبعدين هبدأ اعمل الغرزة بتاعتي بالشكل ده من غير ما اعمل غرز خلفية. دي الخطوة التانية في التنقيص. تمام، هعمل الغرزة بتاعتي من غير ما اعمل غرز خلفية بالشكل ده. تمام، بعمل الغرزة بتاعتي اهي الغرزة بتاعتي اهي بتتعمل اهي كده، وهدخل مع بعض من غير ما ادخل من ورا واعمل غرز. خلاص كده انا بنقص. تمام بالشكل ده اهي. ملاحظين الدنيا الايس كاب بيلم من فوق وبيزم شويه بشويه. تمام، هكمل السطر وارجع لكم تاني. كده ملاحظين ان الايس كاب بدأ يلم معانا بشكل جميل جدا وبنفس غرزتنا اهي.
هنبدأ نعمل السطر اللي وراه. انا قفلت بالشكل ده مع بعضه. وبعد كده هعمل غرزة واحدة. تمام. هنيجي احنا على الجزء ده، لا على الجزء اللي قبليه ده، نعمل غرزة نص عمود بالشكل ده. نطلع منها بالشكل ده نص عمود. تمام. اسيب الغرزة بتاعتنا دي، واروح جاية في اللي جنبها كده واعمل نص عمود كده. تمام. اجي اخد الخيط واجيب الغرزة بتاعتنا دي، لا اللي جنبها هنا، واعمل نص عمود بالشكل ده. تمام. اسيب دي واللي وراها واخد الخيط واعمل نص عمود بالشكل ده اهي. واعمل نص عمود بتاعنا. دي برضو مرحلة من مراحل الشغل بتاعنا، ان احنا بنعمل ايه، بنقفل الشغل كده، وبنعمل بنقفل الايس كاب بتاعنا، وبننقص وبنلم الشغل بحيث ان نقدر نقفله من فوق. تمام. دي من غير ما نكلكعه ولا نعمله شكله مبقاش حلو. احنا بالشكل ده بندي شكل جمالي للايس والتقفيل يبقى مظبوط. تمام. واسعة شوية ضيقة. تمام كده اهي. بناخد الغرزة، نسيب دي ونروح اللي وراها ونعمل بالشكل ده. شايفين بدأ يعمل ازاي؟ ادي دي تالت مرة بننقص. مرة عملنا الاتنين في واحد، ومرة ما عملناش خالص، ومرة عملنا نص عمود. ده خلصت الايس كاب اهو. ودي اخر الغرزة بتاعت البتاع. هقص الخيط بالشكل ده اهي. دي اخر حاجة غرزة النص عمود. هبدأ انا اعمل كده، اجيب الابرة اللي هي بتاعت التشطيب واصدمها، واجي اعمل بالشكل ده، ادخل بالشكل ده في الغرز بالشكل ده، الغرز بتاعتي كلها. ممكن اخدها معايا، دي معايا دي، ممكن ما اخدهاش عادي ادخلها بعدين كده اهو. ادخل في الغرز بالشكل ده اهي، بالشكل ده زي السراجة بالظبط. تمام اهي بالشكل ده. انا جيت في الاخر اهو، زميته على الاخر خالص اهي. قفلتها كده بالشكل ده. هربط دي بس، الجزء ده هربطه كده، واقص الجزء الزيادة مش لازمها كده. انا ممكن اخد معايا بقى عشان اثبت عليها، بس انا اخدها من جوه. نقلب الشغل بالشكل ده، وناخد الخيط من جوه، ناخد كمان الخيط بتاعنا الزيادة كده، ونبدأ من جوه نقفله ونثبت عليه بالشكل ده كده اهو.
نلف الشغل. ده مقودة معانا برضو. ناخد الغرز بالشكل ده ونثبت عليها. نرجع تاني اهي، نلفها مرة تانية كده، الغرزة اللي جنبيها ونعمل كده اهي، ونقفل بالشكل ده اهو. كده انا خلصت. اهي ظبطت معايا بالشكل ده اهي. يا ريت تكون عجبكم الايس كاب والغرزه الجديده، وان شاء الله اللي عجبوا معايا الفيديو يرفعوا معانا بلايك وشير وتعليق جميل منكم. اي استفسار او اي ملحوظه او اي حاجه مش عاجباكم او عايزينها، يا ريت تبلغوني في التعليقات واشوف تعليقاتكم الحلوه. واللي ما اشتركش معانا يشترك باذن الله، وعشان يوصل لك كل جديد. والى اللقاء في فيديوهات اخرى ان شاء الله.